اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين، ربنا يعود عليكم الايام بخير وربنا يجعل عندكم كل الخير يا رب. انا بقى النهارده عملت لكم فيديو قصير كده عشان ما اطولش عليكم. انا عملت هنا رز ابيض ومعلقتين زبده كده حلوين، وهنا سلقت اللحمه، غليت الميه ونزلت باللحمه بقى وورق لورا وفلفل اسود وفص حبهان كده وسلقتها كويس مع ماسوره كده. وهنا بقى هنعمل ايه؟ صلصه الكفته، كفته الرز. هحط حته توم كده على هريسه الشطه واخليها تاخد لون ذهبي كده. وهنا برضه هحط معلقه زبده كده حلوه، وهنزل برضه التوم بمعلقه هريسه الشطه عشان اعمل بقى ايه؟ الدقه بتاعت الشطه. بس هنا خلاص كده هنزل ايه؟ بالطماطم كده. دي كده خلاص صلصه الكفته. ودي بقى معانا كده هي على النار اهي. دي بتاعت صلصه اللي هي الصلصه والبيضه بتاعت الفته. ونخلي التومه بس تبقى لونها حلو ذهبي كده. هنزل هنا بقى على الصلصه دي بحبه ملح، حبه ملح كده واظبط ملحها، وحبه سكر، عشان تعادل حموضه الطماطم، وحبه فلفل اسود. يعني حبه صغيرين كده عشان نحط هريسه شطه بس كده. مش هحط اي توابل تانية. هسيبها بقى تتسبك كويس. لازم تتسبك كويس خالص عشان الكفته تنزل اخر حاجه. وهنا انا مع الثومه بقى مع هريسه الشطه بمعلقه الزبده دي كده حلو. هنقلها بس على العين الاعلى دي كده. بص هي اهي. نصلوا بقى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، وعندكم يا رب الخير كله ان شاء الله. عايزينها يبقى لونها ذهبي حلو كده. معلقه هريسه الشطه دي يعني لو مش بتحبوا الحامي عادي، يعني ممكن تستغنوا عنها، بس هي بتدي طعم حلو. وممكن هريسه الشطه اللي هي البارده دي برضه. بصوا بقى خلاص كده هنزل بقى بالخل، حبه خل كده، وهنزل بقى ايه اكمل عليها بالشوربه. وهحط لها برضو ايه حبه فلفل اسود كده. طبعا الشوربه متظبطه ملح وكله، حبه رشه بس بسيطه كده. تغلي بقى، وهجهز بقى عيش العيش. انا قطعته وحطيته في الفرن يتحمص. هحضره بس ايه ونرجع مع بعض. اهو بقى يا حبايبي الصلصه خلاص اتسبكت كده حلو. هنزل بقى عليها ايه بالكفته، تاخد غلوه ايه معاها كده. وهزودها ايه كبشه شوربه كده اهو. هزودها ايه كبشتين شوربه ايه عشان هي تقلت يعني قوي. هنروح بقى على الرخامه ايه نعمل الفته بقى. اهو بقى يا حبيبي معايا هنا بقى العيش حمصته كده في الفرن. لو عايزين تحمروه عادي، بس انا يعني قطعته كده وحمصته ايه في صينيه كده في الفرن.
من غير اي حاجه. هنسمي الله بقى بسم الله الرحمن الرحيم، وننزل بقى ايه بالدقه بتاعتنا اللي احنا عاملينها بقى، الخل والثوم كده. شرب العيش ده حلو كده. وصلوا بقى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. عليه الصلاه والسلام. بس كده. بصوا هنجيب بقى الرز وارجع لكم. اهو بقى يا حبيبي جبت الرز كده، حطه على الوش هنا كده. هظبط انا بس الرز كده على الوش ونرجع مع بعض عشان ما اطولش عليكم. اهو يا حبيبي انا حطيت بقى اللحمه على وشها كده. هنزل برضو بالدقه كده حبه على اللحمه والخلطه الحلوه دي كده والرز اهو. دي لقمه عيش مكان ما كنت بقلب بس اهو. بس كده. طبعا احنا هنحط في طبق من ده اللي يحب يزود يعني. وادي بقى الكفته الجميله بتاعتنا اللي احنا عملناها سوا قبل كده. بصوا جميله جدا ازاي. بصوا ولا فكت. انا اديت لها كام غلوه كده ولا فكت ولا اي حاجه زي الفل. وانا ملحت بتنجان بقى وحشيته كده جنب الاكل. وبس كده يا حبيبي. ده كان بقى ايه اكلنا النهارده. وكل سنه وانتم طيبين. ربنا يعود عليكم الايام بخير يا رب وعندكم كل الخير. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.